كيف تؤدي زكاة أعضائك؟ نعم الله على الإنسان كثيرة، وهذه النعم تستحق الشكر، وجسم الإنسان وأعضاؤه لا بد لها من زكاة يؤديها الإنسان حتى يبارك الله له فيها. تعالوا بنا نتعرف على ذلك. 4 هدايا نبوية تمثل حلولا لهذا التوجيه النبوي في الصدقات الواجبة على أعضاء الإنسان. وهذه الأعضاء سماها النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث بالسلامة، فقال: على كل سلامة من الناس صدقة. والسلامة جمع سلمية، وهي المفصل، ومجموع المفاصل في جسد الإنسان 300 مفصل و65 مفصلا. على الإنسان أن يخرج كل يوم 365 حسنة. لا بد أن يؤدي هذا الواجب وهذا الحق وهذه الضريبة، فالله أعطاك جسدا لم تخلق منه شيئا. أول باب تسدد به الصدقة الواجبة عليك، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: على كل سلامة من الناس في كل يوم تشرق الشمس صدقة. الباب الأول هو الذكر والتسبيح والتحميد والتهليل، فلك بكل تسبيحة صدقة، فإذا قلت سبحان الله فهي صدقة، ولك بكل تحميدة صدقة، والحمد لله صدقة، وبكل تهليلة إذا قلت لا إله إلا الله لك بذلك صدقة، من جملة الصدقات التي تؤديها زكاة وصدقة عن جسمك وعن أعضائك وعن مفاصلك حتى يبارك لك الله فيها. لك بكل تسبيحة وبكل تحميدة وبكل تهليلة وبكل تكبيرة، كل واحدة من هذه إذا قلت الله أكبر كانت لك صدقة من الصدقات. طب وما هو الأمر الثاني الذي نؤدي ويساعدنا أن نؤدي به ما علينا من صدقات جملتها 300 صدقة و65 صدقة؟ الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر صدقة. الأمر بالمعروف صدقة، والنهي عن المنكر صدقة، يعني إصلاح المجتمع من المفسدين، يعني تجميل المجتمع ومحاربة الإرهاب في المجتمع، لأن الإرهاب إنما هو منكر ينبغي أن يحارب. والأمر بالمعروف، الأمر بالوسطية، الأمر بالتسامح، الأمر بقبول الآخر، هذه كلها صدقات تسدد ما على الإنسان تجاه ربه المنعم سبحانه وتعالى من صدقات. ثم إن النبي صلى الله عليه وسلم يجيب على سؤالك في العمل الثالث والهدية الثالثة والحل الثالث الذي يعلمك الرسول إياه لكي تؤدي زكاة أعضائك، فيقول لك: وركعتان من الضحى تقومان بكل ذلك. فإذا صليت أنت صلاة الضحى التي هي صلاة الأوابين، والتي هي كعمرة وفي رواية كحج وعمرة، فقد أديت ما عليك من هذه الصدقات. أيها المسلم الكريم، والحل الرابع الذي يعالج به رسول الله صلى الله عليه وسلم ما علينا من صدقات تجب مع كل شروق شمس على مفاصلنا، يعني على عظامنا، فما بالك بالعظام وما بالك ببقية الجوارح، ماذا عليها من الصدقات؟ العلاج الرابع والهدية الرابعة والحل الرابع هو أفعال إنسانية يقوم بها الإنسان لا تكلفه شيء. تبسمك في وجه أخيك صدقة، والكلمة الطيبة صدقة. إذا أنت حققت كل هذه الصدقات فأنت بذلك قد أديت ما عليك من صدقات
يحفظ الله بها أعضاءك ويسلم لك مفاصلك. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من أهل التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير، وأن يجعلنا من أهل الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.